يا أهل السلام، أحبائي تاكيدا شينجن. هذا القائد هو أفضل كومبو مع أتيلا، لكن هذا القائد يصلح أنه يكون مع جنكيز، يصلح أنه يكون مع صلاح الدين، يصلح أنه يكون مع أتيلا. طبعا يعني نشوف مهاراته، عنده إمكانية التنقل، عنده البراعة، عنده شجرة الفرسان. إذا جينا للمهارات، طبعا متطلبات عاصفة الغضب 1000، يعني كل ما الغضب وصل إلى 1000 تاكيدا يفعل مهارته الأساسية اللي هي هذه. ممتاز. مكتوب يحدث تاكيدا شينجن تأثير حرق على الهدف لمدة 4 ثواني. أولا تأثير الحرق هو شيء جديد في اللعبة، وأول من حطوه عليه هو تاكيدا، يعني هذه المهارة مخصصة بس حق تاكيدا حاليا، ومستقبلا ممكن تصير على قادة ثاني لمدة 4 ثواني، يعني لمدة 4 جولات. ممتاز. شنو هذا التأثير يسوي؟ يقول لكم مما يمنح جميع الهجمات العادية على الهدف فرصة بنسبة 50%. الهجمات العادية عندها فرصة بنسبة 50% لإحداث ضرر بنسبة 25%. هولي مولي، يعني كل هجوم عادي عندك فرصة 50% يا تصيب يا تخيب إنك تسبب ضرر إضافي بنسبة 25%. طبعا الضرر الإضافي على ما أعتقد يشمل جميع أنواع الضرر اللي يسببها القائد. لكم أن تتخيلوا أحبائي، هذه 25% لأني مطور إنه التطوير الثانية، لكن المهارة ماكس 50% أحبائي، شيء خرافي. لكن حطوا بين قوسين، لأن لقوة المهارة حطوا لها يمكن أن يحدث ضرر إضافي مرة كل 2 ثانية، مرة كل 2 ثانية. يعني هذا الهجوم 25 أو 50% إذا وصلت ماكس، هذا الهجوم يمكن أن يحدث ضرر إضافي مرة واحدة في كل 2 جولة، مرة في كل 2 جولة. ممتاز. إذا جينا للمهارة الثانية، يزيد هجوم وحدات الفرسان التي يقودها هذا القائد بنسبة 40%. هولي مولي، 40% فقط حق وحدات الفرسان. ممتاز. لدى الهجمات العادية للقوات فرصة بنسبة من 10 إلى 30% لزيادة سرعة المسير، أو عفوا لدى الهجمات العادية للقوات فرصة بنسبة 10%، صحيح أنها فرصة ضئيلة، لزيادة سرعة المسيرة بنسبة من 10 إلى 30% لمدة 3 ثواني. هذه المهارة ببساطة حق الشردة. يعني عندك لمدة 3 جولات بإمكانك أنك تشرد من المعركة، تحصل فرصة 30% سرعة. ممتاز. المهارة الثالثة، لمدة 4 ثواني بعد استخدام عنيف كالنار. عنيف كالنار اللي المهارة الأساسية، عنيف كالنار. يقول لنا لمدة 4 ثواني بعد استخدام عنيف كالنار تشفي جزء من الوحدات المصابة بجروح طفيفة. الجروح الطفيفة اللي هي تقدر تقرونها بعد هني، بس أنا بقول لكم مختصرا، اللي هي الجنود اللي مجرد ما القائد يرجع إلى قاع المدينة، هذه الجنود ما تروح للمستشفى كأنها سليمة. هني قوة تأكيدها يا جماعة، تشفي جزء من الوحدات المصابة بجروح طفيفة كل 2 ثانية. هولي مولي. عامل الشفاء هني من 30
إلى 150. كل ثانية تأكيدة أعتقد لمدة 4 ثواني. راح نختبر هذه، إذا إن شاء الله إذا طورت تأكيدة راح نختبر هذه المهارة وراح نقرأ بالضبط لمدة 4 ثواني بعد استخدام عنيف كالنار. تشفي جزء من الوحدات المصابة بجروح طفيفة كل ثانية. عامل الضرر من 30 إلى 150 كل ثانية. ممتاز. عندما تتكون القوات التي يقودها هذا القائد، أي قوات تأكيدة، من الفرسان فقط، فإنهم يكتسبون 20% إلى 40% زيادة في الدفاع. يا إلهي، هني تحصل هجوم للفرسان 40 وهني تحصل دفاع للفرسان 40. يعني أنت تانك وأنت دي بي اس يا حبيبي. نجي للمهارة الرابعة، صامد كالجبل. تتلقى القوات التي يقودها هذا القائد ضررا أقل بنسبة من 1 إلى 5%. إذا جينا لصلاح الدين، ممتاز. الحد من الأضرار المتلقى من المهارة بنسبة 30%. الحد من الأضرار المتلقى من الهجوم المعاكس 20%. أيضا أنت مع تأكيدة راح تحصل بونس إضافي يا حبيبي. الحد من الأضرار بنسبة من 1 إلى 5%، بالإضافة للي عند صلاح الدين شيء خرافي. يعني تتلقى أقل نسبة من الضرر ومن الوحدات اللي ممكن تملي المستشفى عندك. حلوين. ولدى القوات فرصة بنسبة 10% عندما تهاجم لتقليل ضرر جميع الهجمات العادية، وأيضا الهجمات المضادة بنسبة 5% إلى 25% لمدة 3 ثواني. I can't believe that. Excuse me, where's my house? أحبائي، هل تستوعبون مقدار التقليل اللي ياخذه تأكيده؟ فما بالك يكون مع صلاح الدين، هذاك يقلل وهذا يقلل. فما بالك انك شجرة صلاح الدين تقلل في الشجرة الدعم فيها ايضا تقليل، وشجرة الفرسان فيها ايضا تقليل. يا الهي، 25% ليست نسبة سهلة اطلاقا. ممتاز. لكن بنسبة 10% رغم انها ضئيلة، ولكن لمدة 3 جولات أحبائي إذا تفعلت هذه المهارة. مهارة الإكسبرتيز. جميع القوات المستهدفة بتأثير الحرق. تأثير الحرق مثل ما قلنا هو تأثير حاليا مختص في تأكيدا فقط. ممتاز. عفوا. تتلقى القوات المستهدفة، جميع القوات دون استثناء، بتأثير الحرق تتلقى 30% زيادة في الضرر من الهجمات العادية. هولي مولي. يعني انت تقدر تستخدم تأكيدة 5 هذه المهارة، ايضا 5 هذه ممكن تخليها 1 وبس. 5 يصير عندك تأكيدة أسطورة. اكسبرتيز فأنت توب يا حبيبي. 30% ضرر في الهجمات العادية. إنسين. نأتي للقادة. البير مع التأكيدة. أول خيار الذي الجميع يستخدمه أتيلا. ثاني خيار من وجهة نظر الشخصية صلاح الدين. ثالث خيار من الممكن أن يكون جنكيز. من الممكن أيضا ويليام. إذا كان عندك ويليام
أعتقد أن ويليام يفضل أن يكون مع تشاندر جوبتا، أفضل ثنائي. اذكروا والله يا جماعة، وبس أتمنى أني قدرت أني أشرح تكيدا بالشكل المطلوب. بالمستقبل إن شاء الله راح نشرح أفضل شجرة له، وراح نقرأ تقارير المعركة بشكل مفصل. لا تنسى اللايك يا حبيبي والاشتراك إذا كنت مو مشترك. كان معكم عسول، في أمان الله. Peace.